السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد ما هضرنا بليزيور فوا على هاد لا ماشين. راه كاين فيديو كيفاش هذا كيكون يطلع بوحده. راه عندي فيديو كيفاش تسقمه وكيفاش تريق لو شاريو ولا الكروشي مع الإبرة، وكيفاش كي ما يكونش طلع الخيط. واليوم راه عندنا كيفاش الموتور تاع لا ماشين. كاين اللي يكون داير لو موتور تاع لا ماشين ويكون يسخن. دونك هنا لا ماشين تكون ثقيله، ما تنحي نورمالمون دير نحي لو كروا وتسيب يدك. الا كانت لا ماشين ثقيله بزاف عرف بلي لا ماشين هي لها تسخن الموتور. والا كانت خفيفه دونك الموتور يكون في هذه الحاله يكون فاسد ويكون يحمى بوحده. بون دروك كيفاش لا ماشين كي تكون ثقيله بزاف ما تدورش، كيفاش تصلحوها. وهاد لابوبين هادي باش تعمر لا كانات كي تكون فاسده كيفاش تصلحوها. وعندنا هاد العجله، هادي العجله لابولي كي تكون تدور والابره ما تخدمش كيما دروك الابره ماهيش تخدم وما متزير هنايا. ما نزير في هذه الحاله نزير هنا ما تزيرش. فوالا عندها حلاري بهاد الفيس، هاد الفيس يكون داير لاري، وهاد العجله ما تزيرش توجور تكون تدور في الفيد. غادي تتبعوني وتعرفوا كيفاش هذا لو فيس هذا هو اللي يدير لكم لاري وما يخليوش هذا باش يزير على لابولي باش الابره تدور. في الحاله نبداو بهادي. هنايا غادي تنحيو هاد لو فيس، هاد الفيس هذا تحلوه تقلعوه كامل. فوالا كي تقلعوا هاد الفيس، هاد الفيس كما راكم تشوفوا كي نحينا هاد الفيس هادي ما يتحاش عندها لاري تحط دور تحط زير. هنا غادي انا نقلع هذا نابولي هادي، وهذه لازم تكون كاينه هنايا كيما هكذا، باش هذه هي اللي غادي تزير بين هذه وهذه. الا ما كانتش كاينه هذه ما تزيرش على البوليه وتخليها توجور تدور في الفيد. دونك هنا رانا قلعنا هذه ونزيدو نحيو هذه البوليه. وهنا نتاكدوا اسكو الخيط راه كاين. دي فوا يدور لكم الخيط هنايا يدخل، وهنايا تقعد تولي ما تدورش. وإلا شفتوا هنايا الخيط بزاف وما تنجموش تقلعوه كان واحد الطريقه. كان هذا هنايا عندنا واحد المسمار هنايا، هذا رقيق كي تدور هنا تشوف هذا خشين، هذا هنايا تشوفوا خشين وهنا رقيق. دونك في هذه الحاله باش تقلعه تضرب هذا اللي رقيق باش يخرج من لهنا. جامي تضرب منه من الخشين ما يخرجش، لازم تضرب هنا دير مسمار وتقلعه. وباش تقلع هذا باش تنحي الخيط في السباب كي يكون الخيط غادي تقلعوا هذه. رانا قلعناها هنايا. في هذه الحالة ندير واحد المسمار في هذا باش تخرجوا لو فيس هذا البولون هذا المسمار كي تضربوا غادي يخرج. وتجبدوا هذه تجبدوها وتنكيو الخيط اللي يكون الداخل هنا حاصل، خاطر كي يدخل هنايا الخيط كيما هكذا كي يكون الخيط هكذا يدخل دي فوا ما تشوفوش يدخل هكذا يلتم بزاف الخيط هنايا.
يلتم لكم الخيط هنا، تولي هادي ما تدورش بسهولة. هادي ديروا مسمار، ضربوا هذا المسمار يخرج، هادي تخرج، وما تضربوهاش بالمارطو. ديروا حاجة لوحة ولا ديروا حاجة باغ اكزومبل كيما هكذا، هذا لوحة باش هذيك كي تقلعوها بواحد الطريقة كيما هكذا، ومن بعد كي تردوها ديروا واحد تاع اللوح كيما هذا وديروا هنا وتضربوا. ما تضربش هكذا توجور على هاد الحديدة تفسد لكم، ديروا حلوها هكذا وتضربوا. وهذه كي تكون فاسدت لكم هذه كي تكون فاسدة هنا كما هاد الفيس هنايا، فوالا هاني قلعتها، فوالا يا تشوفوا هذه توجور عندها واحد السلكة وهنا لداخل، عندها هنا واحد الثقبة، ديروا هذه في الثقبة كيما راكم تشوفوا وتجيبوها كيما هكذا، فوالا فوالا كيما هكذا. بعد عندكم هذا الرسول، غادي يجي هنايا فوالا، تركبوها كيما هكذا، نديرو لو فيس تاعكم كيما هكذا، وتفيسي فوالا فوالا تولي صحيحة. كي تكون تعمر هنايا هذا كي يطلع غادي يديكلونشي كيما وريتكم. بون راكم فاهمين كيفاش هادي. دروك غادي نمونطي وتشوفوا كيفاش نمونطيها. تركب كيما هكا، عندها هنايا دو فيس، واحد الفيس هنا واحد الفيس هنا، حاجة سهلة تنجمو تخدموها بوحدكم. هلا احنا ركبنا هذيك، وهاد البولية كما راكم تشوفوا كي تركبوها ديروا هذه الكلافيت هذه كما راكم تشوفوا ديروها هنايا، ومن بعد ديروا هذه كما تشوفوا هنا مزير درك فوالا، ما مزير العجلة تدور بوحدها فوالا.
قلت لكم فوالا العجلة ما تدورش الإبرة كيما راكم تشوفوا. فوالا ها دونك هنا كي تزيرو هنا مديروش هاد الفيس، تزيرو مليح. هنا راه قريبة لاري، كي يكون عندكم هاد الفيس وديروه يحبس في لاري وتولي دي فوا هادي تلاشي وتدوركم بوحدها. وفي هاد الحالة ماذا بكم ديروا هكذا، ديروا واحد كيما هكذا هنايا وتضربوا تزيروها مليح كيما هكذا، ومن بعد ديروا الفيس تاعكم متوليش كامل تنحل وتخدموا بكل سلامة. وهذه ما توليوش تحلوها كي تحبوا تعمروا المكانات تاعكم تعمروا، وهذه تكون الدور. وكي تروح لكم هاد الجلده هذه بلاستيكه هذه وتبغيو تشريو وحده الاخرى باش تركبوها، لازم ديروها في الماء سخون باش تطلق روحها وتدخلوها في بلاصه هذه، وباش تدخلوها تنحيو العجله كيما هاد لابولي تقلعوها باش تنجموا ديروا هذه. وهذه تكون في الماء كي تطلق روحها تركبوها، من بعد كي تبرد غادي تزير وتركب في بلاصه صحيحه نتاعها. نظن راكم فهمتوا هاد المعلومه ونقول لكم شاركوا بالحصه، وان شاء الله غادي نتعلموا فهاد لا ماشين اي حاجه وتنجموا تصلحوا بوحدكم في ديوركم، ما فيها حتى حاجه صعيبه. عندكم هذا فليغمان كيما هكذا، هذا السيستم هذا انا هضروا لي عليه، هذا كيكون هكذا يطلع بصر هنا، ها هو هذا طلع، هذا كيطلع بيش يكون مرخوف كيما راكم تشوفوا. وكي تبغيو تعصروا عليه فوالا هو غادي يكونسي بوحده، ولا داروا له هكا غادي يطلع ويقعد هذا مرخوف. نقول لكم هذا باش البيب بيش يكون هنا مزير على الكتان، لازم يكون هذا بهذه الطريقه، عصروا عليه كيما هكذا والبيبيش يولي هنا مزيرها. فوالا ها هو مزير، غادي نطلعه فوالا ها هو رتخف، غادي نديره فوالا ها هو مزير. وإلا كان هذا ما ولاش يحكم لكم انتما تعصروا هو يطلع، راه كاين في السوق جديد كيما هكذا تشريوه وتركبوه بوحدكم. هذا عنده ان فيس ينقلع، فوالا انا حليته فوالا. كي يكون فاسد لكم هذا تقلعوه وتشريو واحد، تديوه وتشريو واحد كيفو راه كاين في السوق، وتجيبوا ليه زيت كيما هكذا، هيا تجيبوا لهنا تفيسيوه كيما هكذا وتوليو فوالا تخدموا به. فوالا في حالة كيف سد نجمو تشريو واحد كيما هكذا، وإلا ما بغاش ينحل ديروا له دي غريبون، دي غريبون كيما هكذا، دي غريبون ديروا له هنايا غادي بوحدو ينقلع. فوالا ها هو اللي كان فيها. المهم انا وريتكم كيفاش تقلعوه، حاجه سهله وطريقه سهله ما فيها حتى وعره. واشتركوا بالقناه، غادي ان شاء الله توليو تخدموا لي ماشين نتاعكم بوحدكم. ومازال بركي فيها حوايج نزيد نوريكم، وماذا بيا اللي ما فهمش حاجه يقول لي غادي نفهمها له
ايميل. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.